أحب أعرفكم نفسي. أنا أحد الأيتام مجهولين النسب. يعني كنت ضحية رجل خلى بامرأة تهاونت في حجابها وتساهلت في حجابها. لو كانت مستورة وملتزمة بحجاب كما أمرها الله سبحانه وتعالى والله لن يتعرض لها أحد. فكانت ضحيتها إنسان وجد في الحياة لا يعرف له لا أب ولا أم ولا أسرة ولا إخوة ولا عشيرة. فمن السبب؟ من الضحية. فأتوقع أن مسألة الاختلاط ونزع الحجاب هذا لا يمكن تحصرها ولا يمكن تحيطون بها، مفاسدها لا يمكن تحصر ولا يمكن تدركها العقل. أنا أشعر أنه يعني يخنقك بالعبرة لأنه مدر للدمعة والبكاء. يعني إذا كان امرأة الآن تعيش حياتها وهي تدرك حجم المعاناة التي تنتظرها سواء في زواج أو في حياة، وهي تقول أن هذا الأمر الذي نتجت منه اللي هو الزنا أو الفاحشة كلام منطقي، يعني هو كلام إنسان خرج من معاناة. هي الآن لا تتحدث في مقال صحفي أو تتكلم من خيال، كلا، إنما هي تقول إن ما نطرحه نحن الآن في البرنامج حول الحجاب نحن مقصرون جدا في وصف المشكلة. هي كأنها الآن تعطي رسالة بأننا ما أعطينا الموضوع حقه، وبأن السادة الذين ربما يرون أننا أطلنا في موضوع الحجاب أو ما أعطينا حقه أو ربما أن بالغنا نوعا ما. هي تقول أننا بالغنا في إهمال الموضوع وعدم رسمه الرسم الصحيح، لأن كون إنسان يخرج للحياة ابن ناتج من علاقة محرمة أو ابن خرج من زنا أو من فاحشة، لا يمكن أن تكون الفاحشة أو الزنا مطلقا دون أن يكون نزع حجاب. صحيح. فهي الخطوة الأولى. وأنا أقول ليعذرني الأخوة الذين نحبهم ونقدرهم والدعاة والمشايخ الذين ربما أنهم تحسسوا قليلا من قضية الخلاف الفقهي وكيف تلغون الرأي الآخر. نحن نقول نحن لا نريد أن نطرح القضية جدلا فقهيا على طاولة الفقه وأهل العلم. نحن نريد أن نرى آثارها في هذا الزمن. ما الذي جرى من هذه الفتوى وكيف استغلت استغلالا بشعا فاحشا شرسا ضاريا في أعراض المسلمين. وإن كان هنالك في خلاف فقهي، ونحن ذكرنا قصة عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، لكن أنا أقول ما الآثار المترتبة. يعني بيع العنب حلال لكنه يكون محرما إذا عرف أن هذا العنب يستغل من أجل الخمر وتصنيعه. فاليوم نقول ليكن التوجه لنا في إصلاح ما فسد. المرأة ضروري أن تعود إلى بيتها، ضروري أن تغطي وجهها، الحجاب يلزم به الجميع قدر المستطاع لأنه هو الكمال، حتى في الخلاف الفقهي هو الكمال، وإلا ستخرج عندنا مثل هذه الآثار. لأن اللي جالس في بيته ويتكلم أمر سهل، لكن لما يبدأ يعيش مشاكل المجتمع وما يحصل في دور الرعاية الاجتماعية كما تتحدث الأخت، تقول أنتم لا تعرفون ما الذي يجري، ونبراتها يعني واضح فيها أنها تريد أن تنقل رسالة اللسان يعجز عن النطق. ما الذي جرى؟ الذي جرى كشف للوجه ثم ترتب بعده علاقة نتجت عن اختلاط تحت أي مظلة، حب، علاقة وظيفة، علاقة بيع، علاقة شراء، علاقة ثقافة، تحت أي مظلة. المهم في الأخير كانت هنالك فاحشة ثم نتج من هذا المولود، فكانت امرأة عاقلة ناضجة. نسأل الله عز وجل لها الثبات، نسأل الله عز وجل لها الصبر، نسأل الله عز وجل أن يدخلها جنات النعيم، وأن أيضا يرحم البقية الذين نتجوا من هذه الفاحشة. ونقول أيضا يعني الإنسان يعني كما يقال في المثل ليس المهم أن نولد أشرافا بل المهم أن نحيا أشرافا. وهذا الكلام أقوله تضامنا مع الأخت، تضامنا مع الذين ربما نحن نتحدث بالكثير مما يجول في خاطرهم دون أن ينطقوا ودون أن يتواصلوا معنا في البرنامج. رحمك ذنبي صرخة تحرقني فتفجر الآهات في قلبي العنيد، يا من وفي سر وجهر أعصيه لازال يسترني ويكرمني المزيد، لازال يسترني ويكرمني المزيد. خجل وربي كيف أرفعها إليك، يدي ترتجي